Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, le parcours du français de la troisième année du cycle collégial secondaire. Donc aujourd'hui, nous avons la lecture numéro 2, intitulée Identifier les caractéristiques d'une réponse à une invitation. Donc déjà, je suis là, la séance précédente, comment identifier les caractéristiques شنو هما الخصائص ديال واحد الرسالة de l'invitation. دونك دابا غادي نشوفوا شنو هي الخصائص ديال لا ريبونس على واحد الرسالة دانفيتاسيون. هادشي دون لي باج 34 pardon 43 44 et 45. Donc nous avons 3 pages aujourd'hui, donc on passe directement à la page 43. Donc pour savoir quelles sont les caractéristiques d'une réponse, donc les caractéristiques d'une réponse. شفنا سابقا les caractéristiques d'une lettre d'invitation. دابا غنشوفوا الخصائص ديال واحد لا lettre de réponse sur invitation. هنا يعني باش التلميذ يكون كيفرق واش هذه سي une réponse ولا سي une invitation. دونك هذا هو l'objectif ديال هاد لا séance. On va différencier entre واحد la lettre d'invitation وواحد la réponse sur la lettre d'invitation. Donc on va commencer par je lis et je comprends. J'observe le document suivant. Donc le document suivant c'est une réponse. Le عنوان تاعو réponse à l'invitation. C'est une adresse email. هذه adresse email ديال إلا تذكرتو في الحصة اللي فاتت في ليكتور نيميرو 1 يعني كانت الرسالة يعني تم إرسالها مسيو عالمي وعطاوه لادريس ديميل دون لا فان ديال لا ليتر. دونك نرجعوا لا ليتر ونشوفوا بان هاد لادريس ايميل هي سي لا ميم شوز كو هاد لادريس ايميل. دونك هنا دونك هاد هي لادريس ايميل اللي عطاه لو كلوب على اساس انه يكونفيرمي ولا يديكليني واش غادي يكونفيرمي لا بارتيسيباسيون تاعو او لا غادي يرفض لا بارتيسيباسيون تاعو. غادي يجاوبهم في واحد لادريس ايميل. دونك دابا هنايا مسيو عالمي غادي يجاوب. دونك ها هو كتب هنايا لادريس ايميل ديال الكلوب. هنايا العنوان ديال لوبجي هو سي اون ريبونس ا لانفيتاسيون. هادي بيان سور لا فورميل دابيل. دونك هنا لو كور ديال لا لاتر. دونك دابا غنقراو هاد لو كور ونشوف شنو كيقول Monsieur Alem. Donc, en réponse à votre invitation dans laquelle vous me proposez de présenter un exposé. يعني هنا شنو علاش تكلم ليهم في البداية؟ تكلم ليهم كيذكرهم بديك الشيء اللي طلبوا منه. إذن هادي هكا كتبدا رسالة خاصة بلا ريبونس. إذن جوابا على استدعائكم الذي اقترحتموه على أساس أنني نقدم واحد العرض sur les problèmes de l'environnement على مشاكل البيئة dans notre pays في بلدنا. je voudrais vous remercier. كنشكركم. إذن هنا لاحظوا ذكرهم بديك الشيء اللي طلبوا منه. ودابا غادي يجي كيشكرهم. علاش كيشكرهم؟ كيشكرهم على الانفيتاسيون ماشي كيشكرهم في نهاية الرسالة. دابا الشكر هو شكران. الشكر الأول هو كيشكرهم بأنه صيفطوا ليه لانفيتاسيون. جو فودغي فو ريميرسيي بور سيت انفيتاسيون. ومن بعد في الاخر عاود غادي يشكرهم من جديد. دونك هنا انسي بار سو كوريي جو كونفيرم ما بارتيسيباسيون. اذا هنا في هاد الجمله شنو كيقبل، ولكن كان بالامكان ديالو يرفض لان عنده حق يرفض وعنده حق يقبل. دابا هنايا الى اكسبتي لا بارتيسيباسيون. حتى هما عطاوه واحد لا دات. سي فو رابيلي عطاوه لا دات ديال لو 1 ديسمبر. قبل لو 1 ديسمبر خصو يجاوبهم. فوالا. دونك هو جاوبهم وقال لهم جو كونفيرم ما بارتيسيباسيون ا فوتر مانيفيستاسيون. غادي نحضر في التظاهره ديالكم ولا في المناسبه ديالكم ولا في يعني في هاد يعني دونك هنايا هنا on attend de vous voir. on attendant de vous voir يعني في انتظار انني نشوفكم
لو 20 ديسمبر. لو 20 ديسمبر هو لو ليو اللي عطاو، لا دات اللي عطاو فاش غادي يجي يحضر وغادي يدير ليكسبوزي نتاعو. دونك لو 20 ديسمبر بروشان. جو فو غيتير مي ريميرسيمون. لاحظوا هنايا في الاول شكرهم علاش؟ على الانفيتاسيون. هنايا كيشكرهم من جديد، كيقول لهم كنكرر الشكر نتاعي. يعني هنا داكشي اش قلت لكم في البدايه، بان كاين الشكر فيه شكران. الشكر الاول يشكرهم على الانفيتاسيون، على الاستدعاء اللي استدعوه، والشكر الثاني كيشكرهم يعني الشكر ديال الرساله. دونك هذا الشكر ديال الرساله كما اي رساله كيكون فيها دونك remerciement et je vous souhaite une bonne continuation. كنتمنى لكم استمرارية. bien cordialement. دونك هذه لا فورميل دو بوليتيس. لاحظتوا لا فورميل دو بوليتيس قصيرة بالمقارنة مع الليتر كونفونسيونيل. لا ليتر كونفونسيونيل كتكون كبيرة طويلة. هادو هما دابا لي كاركتيريستيك. دابا حنا في هاد الرسالة علاش كنركزو سور لا كاركتيريستيك، يعني الخصائص ديال الرسالة. إذا دابا من بين الخصائص شنو انه العنوان ديال الرسالة هنايا ريبونس دانفيتاسيون. هنا كيبدا كيذكرهم داكشي اللي شافو، اللي طلبوا منه، من بعد كيشكرهم، من بعد كيكونفيرمي ولا يرفض، من بعد كيجي كيشكرهم مره ثانيه، ثم في النهايه كيعطيهم واحد لا فورمول دو بوليتيس، وكيخلي لهم هنا دي زانفورماسيون. كيخلي لهم مثلا نيميرو التليفون، كيخلي لهم مثلا ادريس ايميل الا بغاو يزيدوا يتواصلوا معاه باش يقنعوه اكثر باش يرجع، الى يقدر يعاودوا يصيفطوا له رساله اخرى ايتترا. دونك فوالا دابا غادي نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون. جونتور لا بون ريبونس. اذا هنا غادي ندير دائره على الجواب الصحيح. سو دوكيمون واش سي ان نيميل واش سي ان مايل ولا سي ان اس ام اس ولا سي اون ليتر. هنا لا ليتر حنا شفنا لا ليتر علاش هادي سني با اون ليتر. هادي ماشي ليتر لان ما عندناش هنا لي زانفورماسيون ديال لو ديستيناتير، لو ديستيناتور، لي زانفورماسيون ديال لو ديستيناتير. يعني هنا هي شبيهه بلا ليتر ولكن سني با اون ليتر. هي كتشبه لا ليتر، فيها بزاف ديال الحوايج كيتشابهوا مع لا ليتر كونفونسيونيل ولكن ماشي اون ليتر. اس ام اس سني با ان اس ام اس. لي اس ام اس كيكون تري كور وما كيكونش فيه لي زانفورماسيون بزاف ايتترا. دونك سني با ان اس ام اس. دونك سي ان مايل. شنو الدليل ديالنا على انه سي ان مايل؟ بحيث فيه لادريس ايميل. اذا سي ان كورييل. هذا سي ان كورييل، وبالتالي سي سا لا بون ريبونس. هذا هي الجواب الصحيح. Donc, deuxièmement, petit A, je lis et je complète le tableau suivant en utilisant les phrases complètes. يعني هنا خصني نكتب وندير يعني جمل يعني كاملة. l'expéditeur, le destinataire, l'objet. دونك شكون هو l'expéditeur هنايا؟ دونك l'expéditeur هو اللي يرسل الرسالة، المرسل. دونك شكون هو المرسل؟ هو سعيد علمي. علاش؟ لاحظوا هنا الفرق بين اون ليتر و ان ايميل. فاش كيكون عندنا اون ادريس مايل هنا كتكون لي زانفورماسيون ديال المرسل، لي كوردوني، فين الاسم نتاعو، لادريس، بزاف ديال المعلومات عليه. دابا لا، دابا في لادريس ايميل كيدير غير واحد السميه ديالو لتحت. دونك هنا وبالتالي ليكسبيديتور عندنا سعيد عالمي كليماتولوج. هادشي اللي عندنا. كليماتولوج هو حيت متخصص في الكليما. دونك هنايا لو ديستيناتير. لو ديستيناتير شكون هو لو كلوب دو لونفيرونمون. شنو عندنا في المعلومات عليه؟ غير لادريس ايميل، حيت il s'agit d'un ايميل. لو كانت عندنا رساله غتكون عندنا معلومات كثيره على لو كلوب، بانها الكوليج، لادريس الكوليج ايتترا ايتترا. ولكن هنايا في هذه الحاله لو ديستيناتير هو ممثل في ادريس ايميل. دونك كلوب environnement point ابن رشد arobase gmail.com.
هذا هو دابا هنايا في هذه الحاله لو ديستيناتير سي اون ادريس ايميل، حيت حنايا دابا هذا كيتسمى لادريساج الكترونيك، حيت هذا التراسل الالكتروني ماشي التراسل ديال البريدي. دونك هنا لوبجي ريبونس، شنو هو العنوان ديال هذه الرساله؟ الموضوع نتاعها سي اون ريبونس à l'invitation، يعني جواب ديال الاستدعاء. Petit b, je dégage les différences entre la lettre et le mail conventionnel. Donc d'abord, واش هذا c'est un mail conventionnel? Oui, هذا c'est un mail conventionnel. هذا اللي شفنا هنايا، هاد لا ريبونس دانفيتاسيون سي ان مايل، لان كاين عندنا لو مايل اللي كاين با كونفونسيونيل. علاش؟ لان يقدر يكون فيه كيشبه الرساله شخصيه. دونك هنا ما غاديش نتكلموا على مايل كونفونسيونيل. كما كاينه لا ليتر كونفونسيونيل كاين لو مايل كونفونسيونيل، كما كاينه لا ليتر بيرسونيل كاين لو مايل بيرسونيل. دونك واش كاينه لونتيت؟ كاينه لونتيت بالنسبه ليهم بجوج. غير هنايا لونتيت بالنسبه لو مايل هي واحد لونتيت فيها غير المايل فقط. دابا هنايا يمكن نعتبروها اونتيت، يقدر ما نعتبروهاش اونتيت، ولكن هنايا انا بالنسبه لي انا جو في كونسيديري حتى هو سي اون اونتيت، لان فيها الايميل، فيها لان لونتيت كتبدا من دونك هذه لونتيت. حيد غير لو كور، الا حيدتي لو كور غتبقى عندك اون اونتيت. دونك هذه هي لا بارتي دو لونتيت، دونك فيها كاين اونتيت. لو كور دو تكست، لو كور دو تكست هو هذا. دونك كاين عندنا لو كور دو تكست بالنسبه ليهم بجوج. لا فورميل دو بوليتيس هي كاينه، هذه هي لا فورميل دو غير هنايا كاينه كتكون طويله، هنايا كاينه ولكن كورت، كتكون صغيره قصيره، فيها غير جوج كلمات، كلمه اتسيتيرا. لا سينياتور كاينه سعيد عالمي، حتى الاخر كتكون فيه لا سينياتور. غير هنا لا سينياتور الكترونيك، الاخرى لا سينياتور دونك هنا كاين واحد الاختلاف على مستوى لا سينياتور. دونك لا فوا دو ترانسميسيون بالنسبه لا ليتر كونفونسيونيل ما عندناش. دونك هنايا كاينه في هذا لا فوا دو ترانسميسيون هي هاد gmail.com، هذه هي لا فوا دو ترانسميسيون. هذا هو البروتوكول اللي كيوصل هذا لو مايل هذا. دونك هذه هي كتسمى لا فوا ديال دونك قناه يعني تحويل ولا بحال هكا. دونك هنايا اون باس ا لا باج سويفونت. Donc la troisième question, je mets une croix dans la case convenable et je justifie mes réponses par des phrases complètes. إذن أولا غادي نقولوا est-ce que c'est vrai ou bien c'est faux، ومن بعد غادي نجستيفيو علاش قلنا vrai ولا علاش قلنا faux. Donc on va lire la première information. Saïd Alami accepte l'invitation qui lui a été adressée. Donc هنايا سي فري. علاش قبل الاخر؟ حيت il a confirmé sa présence. Donc il a confirmé. Donc هنايا الجمله اللي كتهضر علينا. Donc ainsi par le courrier, pour ce courrier, je confirme ma participation à votre manifestation. Donc je confirme. Donc هذه هي la justification. Donc je confirme. Donc je confirme ma participation. Donc je confirme ma participation à votre manifestation. La deuxième expression, Monsieur Alami est spécialiste dans le climat. Dans du climat, oui. علاش؟ لأن عندنا في الإيميل c'est un climatologue. Climatologue, c'est un spécialiste. Donc la fin ديال donc سعيد عالمي climatologue. Donc c'est vrai. حيت عندنا Monsieur عالمي climatologue. Donc la phrase suivante, Alami va parler des problèmes de l'environnement dans le monde justification. Non, il va parler
les problèmes de l'environnement dans notre pays. Donc, la phrase, la lettre, donc on a l'environnement dans notre pays. Donc, il y a l'indication. Donc, c'est faux. Donc, il va parler des problèmes de l'environnement dans notre pays. في دولتنا. Donc la phrase suivante, il ne confirme pas sa participation à la manifestation. C'est faux. Il a confirmé. Donc il a confirmé. احنا شفناها في البداية. Il a confirmé. يعني أكد الحضور نتاعو. Il a confirmé sa participation. يعني أكد الحضور ديالو في هذه التظاهرة هذه. La participation dans cette ou la à la donc à la manifestation. Donc la dernière expression, il remercie les représentants du club environnement pour leur invitation. Oui, il remercie شكرهم في البداية l'invitation, شكرهم عاوتاني في نهاية الإيميل. Donc oui, donc c'est vrai. فين غادي نلقاو هاد le remerciement. Donc là رجعنا l'email. Donc هنا je voudrais vous remercier. Je vous remercie. Donc il a dit je voudrais vous remercier. Donc je voudrais vous remercier pour cette invitation. Donc on passe d'abord à je retiens. Donc dans le mail formel, يعني فاش كنقولوا لو مايل فورمال c'est-à-dire لو مايل كونفونسيونيل. ماشي كنتكلموا على المايل عاوتاني ديال بيرسونيل. لو مايل بيرسونيل غادي يكون عاوتاني بوحدو عنده لي كاركتيرستيك نتاعو دو ريبونس ا اون انفيتاسيون ودو ريبونس. دابا حنا كنتكلموا على الجواب على رساله على دعوه اون دوا. دونك شنو خصنا نحترمو كما شفنا لا ليتر كونفونسيونيل دانفيتاسيون عندها طرق وعندها مراحل وعندها دي كاركتيرستيك. حتى هذه الجواب عنده دي كاركتيرستيك وعنده دي زيتاب ا سويفر à la différence d'une lettre conventionnelle. Donc حنا شفنا بالنسبه لا lettre conventionnelle d'invitation عندها طريقتها والجواب عنده طريقته. Donc se contenter de la formule d'appel. Donc la formule d'appel كتكون صغيره bonjour madame, bonjour monsieur وكنزيدوا لها واحد لا فيرغول. Donc هادو هما لي زيتاب. Donc petit a rappeler l'invitation et son objet. اذا في البدايه كنذكروا باش بالانفيتاسيون. يعني داكشي علاش مسيو عالمي في الايميل نتاعو بدا كيذكر باش بالانفيتاسيون. يعني الا رجعنا دابا للايميل غنلقاو تذكير هانت en réponse à votre invitation dans laquelle vous me proposez etc. donc ذكرهم باش بداكشي اللي انفيتاوه عليه. من بعد شنو كيجي remercier le destinataire. كتشكر الناس اللي استدعاوك. إذا هنايا شكرهم je voudrais vous remercier pour cette invitation. donc هذه لا. ثم من بعد confirmer ou décliner. إما غادي تقبل وإما غترفض لا بارتيسيباسيون. دونك مسيو عالمي قبل. فين قبل؟ ها هي جايه في الوسط. دونك بار سو كورييل جو كونفيرم بار ما بارتيسيباسيون. إذا قبل لا بارتيسيباسيون نتاعو قبل أنه يشارك. دونك من بعد شنو كيجي غيتيغي لي غوميرسيومون. في الاخر عاود كيشكرهم مره اخرى. ها هو جاي هنا فاش كيقول جو فو غيتيغ مي غوميرسيومون اكرر تشكراتي لكم. كنشكركم مره اخرى. اذا هذا الشكر الاول ديال لانفيتاسيون على لانفيتاسيون. وهذا الشكر الثاني
كيشكرهم يعني في ختام الرسالة كما باقي الرسالات. دونك prendre congé avec une formule de politesse plus courte. فاش كنجيو نديرو لا فورمول دو بوليتيس كنديروها قصيرة. دونك مثلا هنايا درنا بيان كورديالمون، نقدر نديرو حاجة أخرى تكون تري كورت. دونك مثلا اكزومبل bien à vous, je vous souhaite bonne réception, etc. F mettre ses coordonnées, le prénom, le nom, le statut. هنايا في الآخر مثلا كيمكن الإنسان يدير هنا لي كوردوني. في الرسالة اللي كونفونسيونيل لا لاتر كنديرو لي كوردوني الفوق، ولكن هنا كنديروهم من تحت حتى لا سينياتور. هذه طريقة الإيميل. دونك هادو هما لي زيتاب à suivre pour écrire une lettre réponse d'invitation. Donc pour répondre à une invitation je peux utiliser. إذا باش نجاوب على واحد l'invitation كيمكن نستعمل هادشي. En réponse à votre invitation. جوابا على دعوتكم. Suite à votre invitation. تبعا لدعوتكم. C'est avec plaisir que j'ai reçu votre invitation pour. إذا لي الشرف أنني توصلت بالرسالة بالدعوة نتاعكم. وكمل. Votre invitation m'a fait énormément plaisir. يعني الدعوة ديالكم كانت بالنسبة لي كانت شرفا لي. Je suis vraiment orné par votre. Donc هادو ce sont des expressions اللي نقدروا نبداو بهم الرسالة. دونك هنايا مسيو عالمي باش بدا en réponse à votre invitation. دونك هذه هي الاكسبرسيون باش يبدا. دونك انت فاش تبغي تبدا عاود عندك ها اختار اللي عجبك. Donc je m'entraîne. Je remets dans l'ordre les éléments suivants selon la place qu'il occupe dans le courriel. Donc دابا هنايا هادو المراحل اللي كنطبقوا باش نكتبوا واحد الجواب على رسالة. دونك هنا خصنا نكلاسيو هادشي selon لو كور د الرسالة. إذا هنا ما خصناش دابا مثلا الرسالة د لانفيتاسيون نكتبوها عشوائية، لا خصنا نتبعو دي زيتاب. لي زيتاب هما هادو اللي غادي نرتبو. confirmer sa participation à la manifestation. إذا هادي فين كتجي؟ هادي كتجي في الوسط. هادي غتكون في الوسط. prendre congé par une formule de politesse. هادي كتكون في الآخر وكتكون تري كورت. هادي هي لا فورمول دو بوليتيس كتكون قصيرة. saluer. إذا saluer هي الأولى. remercier le destinataire pour son invitation. إذا rappeler l'invitation et son objet. إذا هادي الثانية. إذا كتساليي لو ديستيناتير، من بعد كتذكروا بلانفيتاسيون والموضوع نتاعها وديكشي اللي طلب منك دير. من بعد كتغوميرسيه، دونك كتجي رقم 3. من بعد كتكونفيرمي ولا كديكليني. في الحقيقة خصهم يكونوا هنا كونفيرمي ديكليني. دونك هذه رقم 4. وفي النهاية كتعطيه واحد لا فورميل دو بوليتيس تري كورت. دونك هادو هما لي زيتاب دين لاتر دين ريبونس à la lettre d'invitation. دونك دابا غادي نشوفوا واحد لادريس ايميل عاوتاني، واحد الايميل ماشي لادريس ايميل. دونك جيكري دون شاك روبريك ان énoncé دون لا بلاص كي لوي كونفيان. اذا عندي هنايا هذه هي دابا باغي انت تجاوب بايميل. دونك كل حاجه خصك تحطها في بلاصتها. دونك لو كوريي دو ديستيناتير هو هنا. اذا هنا غادي يجي لو كوريي دو ديستيناتير. دونك هنا غيجي رقم 1. هنا غنكتبو غير بالارقام. لوبجي دو ايميل. دونك هنا غادي يجي رقم 2. لو ميساج دو كوريي. دونك لو ميساج دو كوريي هو دو كورييل هو لو كور. دونك هذا غادي يجي في الوسط، غادي يبدا من هنا حتى لهنا. فيه هذوك المراحل اللي شفنا قبل لحظات. لو saluer, rappeler le destinataire de l'invitation et l'objet, remercier, confirmer ولا décliner. وفي الاخر prendre يعني écrire une formule de politesse. Donc quatrièmement la formule d'appel. Donc la formule d'appel غادي تجي هنايا، هي اللي كتجي saluer. لا فورميل دو بوليتيس هي اللي كتجي باقا في الاخير. دونك هنا رقم 5 غتجي هنايا بيان كورديالمون ايتترا. لا سينياتور كتجي تحت لا فورميل دابيل. اذا رقم 6. ولي كوردوني ديال لو ديستيناتير، ها ديال لو ديستيناتور ديال المرسل. دونك هنايا كومون تروفيفو مسيو عالمي دابري سون ايميل. دونك كيفاش لقيتي مسيو عالمي
Donc هنايا monsieur Alami, donc il a réagi avec l'invitation. Il تفاعل مع l'invitation. Et il a donné de l'importance. Il a donné أعطاها الأهمية التي تستحق l'importance. Il l'a donné. إذن أعطاها الأهمية نتاعها. Il a donné de l'importance. Donc d'abord je réinvestis. Donc je complète le mail suivant en plaçant convenablement les énoncés ci-dessous. Donc عاوتاني هنا la même chose. عندنا هذه c'est une lettre, c'est une réponse. شنو خصنا نحطو هنا؟ شنو خصنا؟ هذه هي وهادو إلا حيدتي هادو كتبقاو هنا لي فورميل دو بوليتيس في لا لاتر. دونك عندنا كونفيرمي لا بارتيسيباسيون. واش هي اللي غتجي الاولى؟ لا، هنا لو سالي. شنو غيجي هنا؟ لو سالي. هنا شنو غادي يجي؟ رابيل ديال رابيلي لانفيتاسيون اي لوبجي. دونك هنا غادي تبدا ديك الجمله اللي شفنا في جو روتيان. دونك هنايا غادي نشوفو جو vous remercie pour cette invitation. Je vous souhaite, suite à votre invitation, bien à vous, bonjour. إذن هنا غادي تجي bonjour. هنا bonjour حيت هذه هي لا فورميل دابيل. من بعد suite à votre invitation. دونك هي اللي شفناها هنايا في جوغوسيان. دونك هي هذه suite à votre invitation. بها كنبدا suite à votre invitation. Donc, dans laquelle vous me proposez d'animer un atelier de lecture en faveur des élèves de la 3e année. Je tiens à le remerciement غادي. Je vous remercie à cette invitation. À vous remercier. Pour cette invitation. Ainsi, par le présent mail, donc on est à l'activité que vous avez proposée. Et là, je confirme. Et là, que j'ai la confirmation. Je confirme ma participation. Ma participation à l'activité que vous avez proposée et je vous suggère une rencontre avant la date que vous avez indiquée pour la préparation de l'atelier. Dans l'attente de vous voir. إذن في انتظار أنني نشوفكم. هنايا غادي يجي le deuxième remerciement. Je vous souhaite. هنا غادي يشكرهم الشكر الثاني. Je vous souhaite. هذا الشكر ديال الرسالة ماشي ديال لانفيتاسيون. إذن خصنا نفرقوا دائما بين لي دو. Donc je vous souhaite une excellente journée. وهنا غادي تجي لا فورميل دو بوليتيس اللي كيقول فيها bien à vous. دونك هنايا كيخلي لي زانفورماسيون نتاعو ادريس ايميل تليفون ايتترا الا بغاو يتراسلوا معاه مره اخرى. اذا هذه هي دونك هادو هما لي كاركتيرستيك اللي شفنا اليوم ديال اون ليتر une réponse à une lettre d'invitation. Donc d'abord on va voir, je m'évalue après avoir lu des mails. Je peux vérifier si دابا هنا خصني المتعلم يتحقق واش il sait identifier un mail d'invitation. واش كتعرف يعني تحدد un mail d'invitation. واش كتعرف بان هذا مايل ولا ماشي مايل. دونك هنا الا كنتي كتعرف تفرق بين لي مايل ولا lettre, donc غادي دير oui. إلا لا non. Je sais identifier les éléments qui le composent. المايل مناش كيتكون لي كومبوزون ديالو. دونك بيان سور كيتكون من لوبجي، كيتكون من لادريس ايميل، كيتكون لي كوردوني كيبقاو لتحت. دونك الا ما كتعرفش دير نو. Je peux dégager les expressions pour répondre à une invitation. Donc
les expressions اللي كنجاوبوا بهم على واحد l'invitation هما 5 راه هنا كتبناهم اذا الا كتعرفهم دونك دير وي سينو غدير نو. Je peux dégager les expressions de politesse dans un courriel de réponse à une invitation. Donc, il a كتعرف تفرق بين les expressions de répondre à l'invitation. دابا الرسالة دابا مناش كتكون سواء كانت ايميل سواء لتر. العناصر ديال الإجابة على الانفيتاسيون هادو بوحدهم والعناصر ديال البوليتيس بوحدهم. هادشي مناش كتكون الرسالة. دونك إلا كتعرف تفرق بين هادو سي بون. إلا مازال ما كتعرفش تفرق دونك tu dois bien sûr donc tu dois réviser la leçon. Voilà, c'est la fin de cette séance concernant les caractéristiques d'une réponse à une invitation, parcours du français, 3e année d'enseignement secondaire.